نبلوكي ديك لا بيرسون خارجه من حياتي. هذه هي لا بلوك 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 بلوك. Hello. Hi. On espère que vous allez bien. احنا جانا جانا عليكم. زوزي صافا؟ الحمد لله. كتحسي براسك sur une échelle de 1 à 10؟ اليوم شويه فاتيغي مي الحمد لله. جو بونس كو كيتجمع عليك لو كمل ديال لا سيمين كتبقى تعيا شويه. سي نورمال مي سي امبورطون انك ترتاحي. سورتو كو فوالا ما لو ديمانش ما ارتحيتش. سي فري دونك ما حسيتيش بداك القطيعه اونتر دو سيمين. فاش ما كتاخذش زعما النهار اللي ترتاح فيه كترجع ليك في لا سيمين. تقول لا سي با غاف لا مازال عندي الجهد. نو لا خاصك ضروري ترتاح. حتى انا دي فوا كنسى انني نرتاح. اي الحمد لله هاد لي ديرنيي جور عطيت راسي شويه ديال الوقت ارتاحيت. خاصك ترتاحي. ارتاحيت مزيان دابا جو سون خاصكم ترتاحوا. مي سينو شنو لو سوجي زوزي اللي غنهضروا عليه اليوم؟ السوجي هو اللي غنكملوا هي كومون سون سورتير من اون ريلاسيون توكسيك. تخرج راسك منها وتهرب منها. كيفاش تهرب من ديك لا توكسيسيتي ديال ديك لا بيرسون اللي انت معاها اون ريلاسيون كو سوا داميتي دو كوبل كيما قلنا لا ديرنيير فوا ولا دو فامي. tu as le choix soit تكون altruiste تكون ظريف بزاف وباغي تعاون هذيك لا بيرسون انها تخرج من هذاك البروبليم ديالها ولا تفكر في راسك تكون ايغويست شويه. واخا هو ايغويزم راه غيجي من بعد بارفوا كتكون altruiste كتبغي تعاون ولكن ان سيغتان مومون صافي خاصك ترجع للور ماشي حيت شويه ايغويست مي حيت ان سيغتان مومون مكاينش حل. الخير اللي كديرو في راسك راه كيرجع بكثر ديال الخير على المجتمع ولا على الناس الاخرين وي والناس اللي كيبغيوك ديال بصح. دونك منين كتمشي كتفكر في راسك وكتاخذ لا دوزيام اوبسيون راه سا فو با دير كو تو ايغويست سا دير كو تو شوازي ton bonheur ton épanouissement et par conséquent حتى كتوفر لا سوسيتي ولا تي كومبورتمون مع الناس. بحال دابا انا جو سوي دون اون ريلاسيون اللي مهرساني غتهضر معايا ناس ما نغوت عليها غنهضر معاها قبيح حيتاش انا براسي راني جو في با بيان ما غنكونش برودكتيف باردون في الخدمه ديالي بيان سور اي حاجه نخرج على راسي اون غرو ولا خرجت على راسي ما نكونش عضو فعال في المجتمع. دونك il faut pas le voir comme égoïsme بالعكس راه سي ان با اللي الا كل واحد فينا فكر في راسو وخدم على راسو وعطى ديك لا بريوريتي لراسو انه يكون مزيان وعايش مرتاح راه كاملين غنكونوا مرتاحين مع بعضياتنا بيان سور. دونك كاين جوج ديال لي سوليوشن. عييتي من هذيك لا ريلاسيون توكسيك قلتي صافي خاصني نحبس جون بو بلو شنو هي لا سوليوشن؟ غنبلوكي ديك لا بيرسون خارجه من حياتي. هذه هي لا سوليوشن. بلوك استوس نيميرو 1 اللي تقدروا تفوتيو على نتوما شنو هما لي زاستوس ديالكم باش تخرجوا اون بيرسون توكسيك من حياتكم ولا نحاول بعدا نكومونيكي مع هذيك لا بيرسون. في لا كومونيكاسيون انا هضرت معاها غيكونوا دي ريزولطا واحد اخرين. دونك بلوكيت هذيك لا بيرسون ما بقيتش باغا نعرف عليها حتى شي حاجه غيكونوا عندي مي ريزون حيت عرفت بلي ديك لا بيرسون elle est très manipulatrice elle veut pas changer. جربت معاها كاع هذوك الحلول عرفت بلي ديك لا بيرسون لي زانطونسيون ديالها ما زوينينش. درت واحد صافي شبعت من الداخل عرفت جي توت لي ريبونس وعارفه بلي ديك لا بيرسون غنحاول معاها واخا نكون باغيه لها الخير ما غتبغيش تبدل. بغيت نسولك زوزي على هاد لو كا جوستومون سي كوا طون افي بارابور ا سا مثلا فاش الواحد كيجي وكيبلوكي ça veut dire que انا جو سي que je ne veux plus faire partie de هذيك لا ريلاسيون que صافي بغيت نقطع وجيت وبلوكيتك وصافي ما بقيتش كنهضر معاك. est-ce que tu penses que ديك لا بيرسون elle mérite quand même انك تعطيها une dernière explication عاد تمشي ولا تمشي sans rien dire في silence radio؟ ما عرفتش نتيا qu'est-ce que tu en penses؟ حيت كاين اللي كيقول لك ابري كاع ديك لا ريلاسيون لا بيرسون ميريت او موان دو سافوار انه طلع لك الدم داكشي علاش مشيتي. وي مي جو بونس عندي جوج ديال لي ريبونس كيما راه الناس اي سون ديفيرون. سيتادير كاينين ما فيها باس تعطي اون اكسبليكاسيون تقولها وتمشي باش تخلي لا بيرسون ريفليشير بوتيتر ولكن لا بيرسون كي تو بلوك كاريمون مشات وخلاتك يقدر يكون عندها دي ريزون حيتاش تقدر انت تكون توكسيك وهي بلوكاتك حيتاش اي لون بو بلو دونك صافي بلوكاتك بوتيتر كو ما بغاتش تاثر على راسها
عارفه بلي واخا غتهضر معاك عارفه بلي واخا تعطيك دي زيكسبليكاسيون غتعاودوا ترجعوا في نفس الحاجه دونك صافي elle veut bloquer et partir. دونك بالنسبه لك زعما ديك لا بيرسون tu ne lui dois pas des explications. زعما ماشي ضروري خصك تعطيها اكسبليكاسيون حيت حتى واحد ما ريسبونسابل على شي واحد تقدر انت ترجع راسك غدير غتشوف مع راسك شنو وقع بيني وبين هاد لا بيرسون تا بلوكاتني forcément كاينين دي ريبونس. Exactement, parce que انا je suis du même avis, c'est-à-dire انا نقدر الى après une relation toxique نقدر نمشي وما نعطي حتى شي اكسبليكاسيون حيت عارفه بالنسبه ليا صافي انا مرتاحه مع راسي جو سي pourquoi j'ai pris la décision. ابخي كاين الناس اللي كيكون غير جالس كيبقى يبلوكي في الناس كيتعصب كيعاود يديبلوكيهم كيعاود يبلوكيهم لا عاوتاني تما كتكون شويه مشكل. بصراحه كيجيني دي فوا جينيرالمون مع الناس qui ont un minimum de maturité اللي واخا توكسيك في الاخر عندهم واحد شويه د لا ماتوريتي باش غادي يقولوا صافي لا بيرسون ما بقاتش بغاتني بحال انا جينيرالمون في هاد لي كا جو نو بلوك با يعني بوركو جو في تو بلوكي اون اي tous les deux des adultes غادي نتاكليبسا انت tu comprends صافي سي فيني. باغ كونطخ يا دي جون اللي كتوصل معاهم انك ضروري خصك تبلوكيهم سينو ما يسكتوش اكزاكتومون غيبقاو يلقاو وتقدر تبلوكيهم ويلقاو كمان طريقه باش عليك في الدار يهضروا معاك يبدلوا نيميرو التليفون باش يهضروا معاك يمشيو عند دي بيرسون اللي كتعرفوهم كاين هادشي مع بزاف ديال صحاباتي كانوا كيبقى عليهم دي بروبليم ولا شي حاجه مع شي واحد الدور باش وكيصيفطوا كيجيو عندي باش نوصل لهم ميساج اكزاكتومون الوغ جو بونس كو سي با بيان سي با بيان جو لو ريبوندي با بحال مثلا كيجي عندي شي واحد يقول لي عافاك راه وقع لي هذا المشكل مع فلان هذا ما غنجاوبكش باسكو انا ما من بيناتكم انا جو بو با جوجي و جو بو با جو في با بارتي دو بروبليم اكزاكتومون. دونك فوالا هضرنا على هذه القضيه ديال البلوكي مي سينون شنو هما لي زوتر كاد فيغور اللي نقدروا نطيحوا فيهم فاش كنبغيو نخرجوا من اون ريلاسيون توكسيك. فاش كتكون لا بيرسون عندها دي زانتونسيون زوينين حيتاش كيما قلنا البيرسون توكسيك راه ماشي سي لو ديابل ولا جات من شي بلاصه وحده اخرى راه هي بنادم بحالنا بحالها كدير دي زيرور كيكون عندها دي زانتونسيون زوينين كتقدر تقول لها عافاك راه هاد الحاجه وهاد الحاجه كيديرونجيوني كتشرحهم لها كتشوفها ودايوغ انا جو في ان بارلي الا كانت ما ميور امي كتفرج ديجا طحنا في دي سيتوياسيون اللي كنت انا فيهم ان بو توكسيك مي ديك لا توكسيسيتي ماشي طالعه لدرجه ديال انها فاش تقول لي هاد الحاجه ما غنرجعش لراسي جو في ميكسكوزي هي عاوتاني اي با سيكسكوزي في لي زيرور اللي دارت وصافي اون باس ا اوتر شوز وعمر داكشي ما كيتعاود حيتاش راه كندوزو لي زاميتي بارفوا كيجيو فواحد لاج تكون مازال صغير يلا كتعرف ديك لا بيرسون ما كان انت لي زيموسيون ديالك يلا خرجتي من لادوليسونس داخل لا في دادولت لي زيموسيون ديالك مخلطين دونك ما كتعرفوش راسكم كيفاش كتاتاشاو مع بعضياتكم بواحد الطريقه اللي غالطه كدابزوا مع بعضياتكم بزاف كتناقروا بزاف مي فاش هضرت معاها وهضرات معايا ما تعاودش هذاك الشيء. Oui, c'est vrai, ça peut arriver حتى في les couples. C'est-à-dire que حتى شي relation معفيه من هذيك لا توكسيسيتي اللي تقدر تكون باساجير. Ça veut dire que c'est des comportements toxiques اللي من بعد فاش كنهضروا فيهم on arrive à les dépasser. Ça هذه شي حاجه اللي بالنسبه ليا elle est pas très problématique donc on arrive à la détecter rapidement et à la soigner. Je disais donc فاش هضرنا حسيت بلي la personne elle s'est excusée انا je me suis excusée ما كانش بيناتنا ديك لا ريلاسيون ديال لا انت انا جي بوكو دو فيرتي لا انت فيك لا انا فيا كان لو فيت ان كاينه واحد لونطونط ولو فيت انني حطيت راسي في بلاصه لا بيرسون في بلاصه صاحبتي هي حطات راسها في بلاصتي وحاولنا نلقاو اون سوليوشن حتى شي واحد ما معفي من الخطا ولكن الحاجه اللي قليل فين كنلاحظها هي الناس اللي كيعترفوا بالخطا ديالهم يقول لك بصح انا فيا هادي جو سوي بريت على شونجي جو لي في باغ ايرور لا الناس لا انا ما درتش هكاك انت فيك انت درتي انت هذا لا انت هي اللي فيك هادي الوغ كو هكاك راه يا با دو سوليوشن افيك سو جونر دو بيرسون جو بونس. وي سي فري حيتاش قبل ما تحاول تعاون اون بيرسون خصها تكون هي اكسبت ou le fait que effectivement oui je suis toxique j'arrive à reconnaître que j'ai fait des erreurs اللي بغيت نصلحهم وكيف ما كنقولوا ديما ما كايناش اون بيرسون بارفيت كاملين كنديروا دي زيرور كاملين ça nous arrive d'être toxique غير العيب هي انك تبقى غادي في ديك لا توكسيسيتي وما عمرك ما تحس بها حيتاش tu es en train vraiment انك كتحفر في القبر ديالك كتحفر في انك تسد عليك في وسط ديك الحفره وتولي
tu fais fuir كاع الناس et هذه هي اللي خايبه. Après tu te retrouves seul et المشكله ديال هاد les personnes c'est qu'au bout d'un certain moment كيبداو يقولوا انا الناس كاملين ما كيتفاهموش معايا، الناس ما كيبغيونيش، الناس ما كيبغيونيش ننجح. كاين حتى هذا لو كوتي هذا كيتخيل بان راه الناس ما كيبغيوش حيت هو كيدير شي حاجه في حياته دو سبيسيال، ولا الناس ما كيبغيوش ليه الخير، ما كيعجبهمش الحال، داكشي علاش كيتاكليتساو. الوغ كو نو، راه هذوك الناس كاملين عندهم اون ريزون، عاشوا معاك اون توكسيسيتي بوتيتر. داكشي علاش il faut toujours se remettre en question. ان بروبليم ماشي ديما نشوف كل شيء من المنظور الخاص ديالي، ولا انا كيفاش كنشوف نمشي نسول شويه الناس، نشوف واش بصح غلط، نسول الناس اللي غايقولوا لي حقيقه ماشي يقولوا لي لا انت اللي عندك الصح، ولا نجلس مع راسي وما نكذبش على راسي، نكون رياليست مع راسي ونقول واش بصح درت شي حاجه. الا كنت بصح درت شي حاجه راني خاصني نرجع لراسي، والا كنت ما درتش شي حاجه ما نحاولش نقنع راسي بشي حاجه اللي انا ما درتهاش. اكزاكتومون. خاص يكون لي زانتونسيون يكونوا زوينين، فوالا، وتكون عندي اون سيغتين لوجيك، اون سيغتين ريزون في الطريقه ديال التفكير وي ديالي. بيان سور. Ça veut dire que je suis prêt à accepter انني كندير des erreurs, je suis prêt à m'excuser الا درت ديك l'erreur. Et ça c'est une manière de réfléchir qui est très très logique. Ça veut dire que انا غلطت je m'excuse, ما غلطتش je ne m'excuse pas. Exactement. C'est en fait essayer de retrouver ديك لا ريزون، ديك لا ساجيس في التفكير اللي اي واحد فينا يقدر يوصل ليها غير كثرت ما تو تيكزيرسي على داك ليكزيرسيس ديالك تو برون دو ريكول، كتقول انا كيفاش داير، كيفاش كندير مع الناس. اكزاكتومون. دونك فوالا جو تروف كو سي تري تري امبورطون. هنايا سي سورتو ملي كتكون نتايا توكسيك اي دو كو تو اساي دو تو ريميتر ان كيسيون، تعرف منين جايه ديك لا توكسيسيتي، تو لا سواني اي تو. ولكن ملي كتكون لوتر بيرسون توكسيك وما باغاش تاكسبتي انها توكسيك، كيفاش نتايا، حيت كاين اللي غايقول لك واخا داكشي واش غادي نخليو ديك لا بيرسون نخليوها تبقى توكسيك، مسكينه هي الا دي كومبلكس، ماشي غير جات ووصلت لهذيك لا توكسيسيتي. سي كوا طون افي بارابور ا سا؟ هي لو فات دو نو با اسومي لا ريسبونسابيلتي ديال ان اوتر اتر هومان اللي ما كيجيك حتى شي حاجه، ولا بيتيتر كيجيك ولكن تو ني با ريسبونسابل دو الاخلاق ولا التعامل ولا السعاده ديال الناس الاخرين. تو جوست ريسبونسابل على انك انت تغفلتي شي حاجه زوينه، انك اكسبتي باش تعاون. هذه شي حاجه زوينه، غتجي من القلب، بواحد النيه خالصه، حيت ديك لا بيرسون ما كتشوف فيها شويه ديال الخير وبغيتي كوميم تهز بها وتخرجها من هذيك البلاصه. دونك لا بيرسون خاص تكون عندها ان مينيموم دو بون زانتونسيون وتاكسبتي لو شونجمون. الا بان لي راه ما كاينش الامل في هذيك لا بيرسون، راه واحد فينا غيكون قبيح، لا واحد سواء غنخرجوا بجوج مزيانين سواء نخرجوا بجوج قباح. دونك من الاحسن الا حسيت براسي قربت نقبح، اللهم نرجع نبقى في بلاصتي ونبقى في لا ستابيليتي ديالي بسيشيك اي مورال، ونبقى نحافظ على راسي. بصح حيتاش دابا tu peux pas aider une personne qui n'accepte pas, qui est dans le déni, اللي رافضه الفكره ديال انها هي غلطه. اولا هاد النوع ديال الناس غادي هي تضيع معاهم الطاقه ديالك، وديك الطاقه ديالك راه غاليه بزاف، تقدر تعاون بها ناس اخرين، تقدر دير بها شي حوايج فريمون زوينين لا سوسيتي. اي دونك في بلاصه ما تمشي تكب ديك الطاقه في شي سطل ولا في المفرمله ولا في شي سطل متقوب، سا سيغ ريان. علاش انا نمشي نضيع ديك الانرجي ديالي alors que la personne elle n'accepte même pas le fait que راه effectivement غلطه. Par contre je suis d'accord mais كتكون la personne elle a accepté que راه دارت des fautes, que عندها des problèmes et en général هادي elle est pas toxique، هادي ولا كتكون طاحت في لا توكسيسيتي في اون بيريود. مثلا كنا باقيين صغار درنا اون ايرور، جو me suis rendu compte que مثلا ça fait des mois وانا كندير معاك des comportements اللي ماشي هما هادوك، mais je suis prête à changer. au fait ديك لونفي ديال لو شونجمون هي كلشي. الا ما كانتش راه واخا تعيا ما تحاول تعاون في لا بيرسون، tu vas te faire du mal, tu vas faire encore une fois du mal à ton entourage. واحد لو بياج ديال لا بيرسون elle accepte انها تبدل، elle accepte انها تحيد هذوك لي ديفو اللي درتي عليها. عافاك راه ما عجبونيش هادشي اللي درتي، تقول لك تو غيزون ما عجبنيش هذاك الشيء، تكون سمارت وتكون مطوره وتقول لك بصح تو غيزون تقول لك بصح هادشي اللي درت كانش عليا ندير بحال هكا، وتبقى معاك بالدرافات حيتاش حسات باللي elle est en train de te perdre. mais juste après حتى صافي كتعاود ضمنك ديرك دون لا بوش
وعاوتاني ça reprend شويه بشويه شويه بشويه وكتعاود تدخل في واحد لو سيركل فيسيو mais cette fois-ci la personne toxique devient plus prudente et plus manipulatrice à mon avis حيت كتولي كترد البال au fait هاد القضيه هي كتكريي ليك داك لاتاشمون ديك لا بيرسون لاتاشمون على دولور وديك لا بيرسون اللي فاش كتغلط كتجي كتبدا تبكي عليك كتقدر ميم دراماتيزي في داك لو فيت ان بقى فيها الحال تقدر تبدا تبكي تقدر تبدا تقول لك جو سي با جو سوي ديبريسيف كنحس براسي ماشي مزيان ندمت ديبريسيف وكتعاود تجي دير لا ميم شوز هنايا il faut savoir عاوتاني encore une fois détecter كيف ما هضرنا عليها في البودكاست اللي فات مي ان توكا كما قلتي يا زوزي بالنسبه ليا ما يمكنش لينا حنايا نتحملوا المسؤوليه على شي واحد اخر على انسان اخر علاش حيت كاملين عندنا عقل كاملين دزنا من دي بليسور اللي هضرنا عليهم لا ديرنيير فوا عندنا دي كومبلكس ابري كيبقى كيفاش الواحد يسدون لي مويان بالعقل اللي عطاه سيدي ربي اللي عطاه الله سبحانه وتعالى اللي عطا لينا كاملين نفس العقل دونك كاملين اون لو بوفوار وسيدي ربي عطانا لو بوفوار باش نخرجوا راسنا من دي سيتوياسيون سادير كو لا ما درناهمش سي با باسكو حنايا مختلفين على الناس الاخرين ولا سي باسكو حنا مساكن ولا شي حاجه سي باسكو نو سو دون با لي مويان اي لو طون باش نوقفوا على داكشي ونخدموا عليه دونك بالنسبه لي انا اون بيرسون qui ne veut pas se donner les moyens c'est pas à moi de lui donner les moyens je suis désolée je veux bien aider les personnes mais غنمشي نعاون الناس اللي مستعدين ياكسبتيو داك المساعده ديالي ويستافدوا منها ويعطيوها اون فالور اكزاكتومون ونشوف انايا لي في ديال ديك المساعده ما نمشيش نعاون اون بيرسون qui ne veut pas ça ne sert strictement rien واحد الحاجه بوسيبل انها تجي عندك وتبكي عليك كما قالت نسيمه وتحاول تدخلك مع لي زيموسيون بواحد الطريقه واحده اخرى ديرلك دي كادو تعنقك تخرجك ديرلك شي حاجه كي تو في بليزير تقول سيت بيرسون ديرلك ان كادو دو فالور ديرلك شي حاجه اللي تقول بوتيتر كو سيت بيرسون اكسبريم سي زيموسيون بهذه الطريقه الا عرفتك مثلا اون بيرسون اللي دغيا كتذوب مع الهضره شنو نقولوا حلاوه اللسان عرفات كيعجبك حلاوه اللسان تهضر معاك بحلاوه اللسان عرفات كو اون بيرسون ان بو ماتيرياليست ولا كيعجبوك لي كادو دو فالور ماتيرياليست لي كادو دو فالور سي ديفيرون اون بيرسون اللي كتعجبك شي حاجه كتمشي داك الحاجات باش ترجعك اللور باش تعاود دير بيك ما بغات كاين واحد لو بوين واحد اخر ديال ها انت بلوكيتي ديك لا بيرسون ما بقاتش صالحه ليك فسرتي لها درتي سكو تو افير ولا بيرسون ما بقاتش تابعاك ولا وانتي برجليك حاولتي ترجعي لديك لا ريلاسيون بحال كتفكري غير الحاجات زوينين في لا ريلاسيون كتنساي كاع داكشي الخايب وكتمشي داكشي زوين باغ اونوي تقدر واحد غير قنطان كيمشي يعاود يحك في لي ريلاسيون توكسيك يحتاج ما بقى ما يدير ولا باغ مونك دافيكسيون من شي بلاصه واحده اخرى بغى يقلب على لاكسيون في حياته بغى يقلب على شويه ديال الدراما واحد زعما حنا انسان كنبغيو داك لي زيموسيون ديالنا يكونوا بحال كاين ما كاين ما يدار اجي نهضر مع لا بيرسون ولا كتفكر شي حوايج زوينين في ديك لا بيرسون حيت كما قلنا لا بيرسون توكسيك راه كانت فيها واحد لا بارتي زوينه باش تفكر زوين وسورتو الا كنتي انت انسان زوين في الداخل ديالك قلبك ابيض en général كتكون كتنسى الخايب ديما تو ليس دو كوتي الخايب pour avancer دونك كتنسى الخايب pour avancer وكتفكر غير زوين كتلقى داك لو سوفونير زوين مي نو il faut avoir واحد لو ريكول وتقول علاش غنرجع ما نمشيش الا رجعت لهادشي برجلي سي انكور بير سي انا شاريت ديك لا بيرسون دونك il faut vraiment être conscient de هاد لو كوتي ديال سعيد لا ريلاسيون توكسيك حبستها دازو عليها كلكو موا كلكو سيمين ما خاصنيش نعاود نرجع ولا بور دير انا سمحت لك انا اللي رجعت ولكن لا اكزاكتومون كيدوز شويه الوقت الواحد كينسى ديك لا دولور كيبقى عاقل غير على داكشي زوين كيبقى مرتبط بداكشي زوين حيت كاين ماشي رونكوني دوتو ما تبقاش شاد في قلبو دونك كيبقى عاقل على داكشي زوين اكزاكتومون حتى كتلقى ديك لا بيرسون عاوتاني مشات تهضر مع هذيك لا بيرسون هي القضيه كتوقع بزاف في لي ريلاسيون دو كوبل كتوقع في لي ريلاسيون دو كوبل كيكون مثلا ان بارتنير اغريسيف ولا شي حاجه لا بيرسون كتبقى تسمح ليه اي تو ابري او بو دان سيغتان مومون كتقول صافي انا جو مو سوي ديسيدي دو لو ريبروندر ان مان غادي نحبس معاه ايتترا كدوز واحد الوقيته كتلقى بغات تمشي ثاني ترجع ليه الا منين كتكون نتايا
tu n'arrives pas à vraiment mettre à terme avec la toxicité, ça veut dire que tu es toxique, ça veut dire que tu es ça veut dire qu'il faut te soigner. ماشي انت la personne toxique qu'il faut blâmer, c'est la personne qui recherche la toxicité. Exactement. En tant que victime, oui, tu es victime, on va pas te dire que là انت اللي غلط وداكشي، mais عندك واحد لا بار ديال الغلط، حيت ما كاينش شي انسان يقدر يطبق عليك لا توكسيسيتي الا ما عطيتيهش انت المجال وما فتحتيهش ليه. encore plus لكن انت ديجا عرفتيه واكتشفتيه وعاودتي فتحتي ليه المجال. دونك بلا ميراسك الا وقعت لك هذه القضيه، دونك الا كنتي صاحبتي ولا شي حاجه وقعت لك هذه القضيه بلا ما تجي تعاودي ليا من بعد. je suis désolée mais c'est comme ça. les gens peuvent dire là c'est méchant et tout, mais انا بالنسبه ليا je peux pas assister une personne ou l'encourager انها تبقى في une toxicité. بالعكس انا كنبغي لا بيرسون نبغي نشوفها très épanouie ونبغي نشوفها فرحانه. دونك ملي غتجي لا بيرسون برجليها تمشي لا توكسيسيتي بلا ما تجي تعاود ليا. j'en ai pas besoin. je pense que واحد صاحبتي غتكون كتفرج غادي تحس بانه وقعت لنا واحد l'histoire بحال هكذا. mais انا je suis comme ça. je sais pas c'est quoi ton avis par rapport à ça. moi aussi à un certain moment ça fait كنعيا et je pense que déjà وقعت لي بحال هكا et قلت لا بيرسون ديزولي راه المره الجايه عاد تقولي لي بلا ما تقولي المره الجايه بلا ما تقولي لي حيتاش انا غتجيني النفس عليك. ودابا سي صا غتجيني النفس عليك وغادي نتعصب وانت غتحشمي مني فاش تعاودي ديري لا ميم غلط تحشمي مني وتقولي لي بلي رجعتي لون بيرسون كي تا في دو مال. اي اخر حاجه الواحد خاصو يفكر فيها هو يرجع لون بيرسون كي لي في دو مال باسكو شحال بينا دابا 8 المليار ديال البشر سور تير وراسك كافي. واحد لو بوين ديال فاش تو ديسيد انك صافي تمشي كتقول غنبقى بوحدي انا ما عندي حتى واحد ما يقبل عليا. دو مومون كو عندك سيدي ربي فوق منك الا كنتي كتامن بالله وكتامن براسك، هادو جوج ديال ربي وراسك هما الوحيدين اللي يقدروا يخليوك تافونسي في هذه الحياه. زعما اي واحد كما كان كيبقى انسان العلاقه الوحيده كو تو دوا انترتينير بواحد الطريقه زوينه افيك امور هي مع راسك. اي اترافير سا فين غادي تلقى الناس زوينين اللي غادي يبغيوك حيتاش توي غيري، حيتاش كتشوف لا ريلاسيون ديالك مع اللي خلقك بواحد الطريقه اللي كتغفليتي بها تعامل زوين مع الناس. دونك جو بونس كو انت ما محتاج حتى شي واحد، و دو مومون اللي كتامن بالله بانه غيعطيك وبان ربي ديما معاك، دونك غيجيبك ناس زوينين في وحدك. اكزاكتومون حتى شي واحد ما لو ديستان ديالك ما مربوط بحتى شي واحد. اكزاكتومون حيت كاين اللي كيقول ما نقدرش نعيش بلا بيه ولا هذا. لا، ما تقدرش تعيش بلا اكسجين، ما تقدرش تعيش بلا ماء، ما تقدرش تعيش بلا ما تاكل. كتجي شويه صعيبه بالنسبه للناس اللي كيكونوا يلاه يسو ديتاج دو ريلاسيون، ولكن سافا علي. مي راه سيدي ربي سبحان الله عطانا واحد النعمه اللي هي النسيان. عطانا نعمه النسيان اللي الواحد كيقدر ينسى شي حوايج خايبين وقعوا ليه في حياته، يقدر ينسى لا بيرت ديال ان بروش من لا فامي. لا دولور اكزيستونط بيان سور كيبقى ديما داك لو سوفونير، مي لا دولور اكزيستونط. اي باراليلمون كيف ما غتقدر، كيف ما سيدي ربي عطانا هاد النعمه، راه ال بو سابليكي حتى على لي ريلاسيون. اي واحد ما حتى واحد بلوتو ما اسونسيال للحياه ديالنا، حتى واحد ما اسونسيال. دونك اللي اسونسيال كيف ما قلتي هي العلاقه ديالنا مع سيدي ربي، العلاقه ديالنا مع والدينا. دونك بغيت غير نوجه واحد الرساله لاي واحد كيسمعنا دابا ولا كيتفرج فينا اللي كيحس براسو عايش في اون ريلاسيون توكسيك، اللي كيحس بهاد لي سونتيمون اللي هضرنا عليهم سواء في هاد البودكاست ولا اللي فات، على انه كيحس بلو مانك دو كونفيونس ان سوا، كيحس بان كيتقاتل بور بلير لديك لا بيرسون، كيحس بان ديك لا بيرسون ديما كتحبطو ولا ديما فاش كيكون معاها كيحس بالاحباط. بغيت غير نقول لك ان راه كتوقع كاملين، كتوقع لينا ولا وقعت لينا ولا غتوقع لينا في ان مومون من حياتنا. اللي مهم هو انك تفكر ان راه انت عندك لو ديستان ديالك بين يديك، انك انت تقدر تحبس اي علاقه كيف ما كان النوع ديالها، و بو امبورط شحال ديال الوقت دوزتي في هذيك العلاقه. ما تقولش لا انا ضيعت 5 سنين في هاد لاميتي ولا في هاد لا ريلاسيون 10 سنين. اكزاكتومون ضيعت 6 سنين وما بغيتش انا دابا 6 سنين، مثلا 6 سنين وانا مخطوب مع هاد لا بيرسون وفي الاخر ما غاديش نتزوجوا، لا سي لا بيرد دو طون. بالعكس جو بريفير نكمل. لا، راه فيما كتزيد نهار راك فريمون كتامبيري لي شوز. عندك لو بوفوار انك تحبس كل شيء دابا، عندك لو بوفوار انك تعاود tu prends en main ta vie, tu prends en main
ta propre personne, tu essaies d'évoluer, de développer راسك تعطي الوقت لراسك. Ou quand tu feras ça, sois sûr que tu vas attirer de meilleures personnes, tu vas attirer des personnes qui يبغيو لك الخير, des personnes bienveillantes, des personnes اللي بحالك هما كتولي كديتيكتي اون بلوس كتولي كديتيكتي كتحس كيكون عندك واحد لانستان كتولي حتى انت بيانفيون بالطريقه ديال التعامل ديالك كتولي كتعامل احسن دونك كتافونسي في حياتك وما تخليش واحد كما قالت نسيمه 6 سنين ولا 7 سنين ولا 10 سنين تحبسك من شي حاجه اللي بغيتي ديرها حيت بيتيتر كو باقي لك واحد شويه وتزيد تخرج على راسك اكثر اكزاكتومون وديك السنين راه ما ضاعتش راه الواحد يتعلم غير اون سول لوسون من ديك السنين راه سي شي حاجه اللي كيفو فالوريزي الواحد كيدوز دي مومون زوينين غادي يعقل على دوك لي مومون زوينين غيعقل على لي لوسون اللي تعلم وغادي يقول بان لا بيرسون كي لي اaujourd'hui cette personne اللي بغات ان شونجمون بوزيتيف هاد لا بيرسون كي موتيفي وباغا تزيد براسها لقدام راه سي لو ريزولتا تاع كاع هذوك لي دولور اللي دازو عليها كاع دوك لي ريلاسيون اي ني جامي ترو طار باش انك تكون ايبانوي باش انك تفكر في لو فوتور حيتاش فاش كتبقى تفكر 6 سنين دازت وداكشي راك عايش في لو باسي دابا il est temps de voir le futur فاش كتخرج من لا ريلاسيون توكسيك راه كتخرج شويه بواحد لي ديغا كتكون tu n'as pas confiance en toi كتكون déstabilisé anxieux stressé بزاف ديال الحوايج واحد لا فوا انتيريور ديال ديك لا بيرسون اللي مشات مازال كتهضر لك في راسك انت قبيح انت ما مزيانش انت فيك انت tu peux pas y arriver المهم ديك لا فوا كتبقى الدور كتبقى معاك كتبقى معاك il faut guérir في هذيك لا période et je pense que pour en guérir il faut s'entourer de bonnes personnes ناتيريوهم لعندنا باش نكونوا حنايا دو بون بيرسون راه غيجيونا لي بون بيرسون في الطريق ديالنا en même temps انني نحاول فاش نسمع هذوك لي فوا بيان سور دوك لي فوا يكونوا بغيت ندير شي حاجه نقول لا ما نديرش هادشي بزاف عليا هادشي لا جو نو ميريت با لا نجاوب راسي نقول علاش باش يحسن مني هاد لو بروجي باش يحسن مني هاد الحاجه باش تكون احسن ديك لي فوا اللي بقى نحاول نقمعهم نحيدهم عليا وندوز لواحد لا نوفيل في سيتادير ماشي ديك لا بيرسون فيزيك مشات ولكن تبقى لعبالي على لي بونسي ديالي خاصني فريمون نتخلص منها كبيرسون ولكن نتخلص اوسي من داك لي ديغا اللي بقاو ولي سيكال اكزاكتومون باسكو سي نورمال اي واحد كيدوز من اون اكسبيريونس دولوروز الا وكيخرج بدي cicatrices بدي séquelles دابا l'important c'est encore une fois se donner les moyens باش انني نداوي دوك لي cicatrices بشويه بشويه اي كيف ما قلتي زوزي الواحد ديما يفكر كو راه مازال جاي الخير القدام كو راه كاينين ناس مزيانين نحاول ان ديك ليكسبيريونس بالعكس نرجع بحال ان موتور باش انني نخدم على راسي باش انني نتلاقى ناس مزيانين وباش انني ندير الخير في الدنيا حيت هذا هو او فينال الانسان عايش il ne va pas vivre pendant toute sa vie donc au final شنو كيبقى انت شنو درتي الانرجي اللي عطيتي في الدنيا pendant toute sa vie il va pas vivre pour l'éternité j'ai compris il va pas vivre pour l'éternité donc شنو اللي كتخلي l'impact positif ديالك ولا négatif ou tu qu'est-ce que tu veux laisser un impact positif خصك تخدم على راسك باش تخدم على راسك خصك تحيد على راسك اي حاجه نيجاتيف في حياتك سواء دي بيرسون ولا دي زوندروا ولا دي توكسيك صافي زعما سي با لا فون دو موند صلحتي راسك وزعما صافي tu avances dans la vie المهم تكون مصالح مع راسك وتكون مصالح جو بونس مع طون كرياتور اي مع سكو تو فو فير وداك الشيء اللي في بالك باغي توصل بواحد الطريقه وانت مرتاح اكزاكتومون وتعيش حياتك وانتيا ديما تو شيرش لو شونجمون بوزيتيف حيت الواحد اون فوا كيستاغني وكيقول لك انا هكذا وما غاديش نتبدل وهذا ديفو فيا انا داير هكا صافي ديك ساعات تو سيني طون هذه فيا قاعده لا انا قاعده فيها هذه لا قاعده ماشي قاعده قواعد شونجي من هذاك ليسبري ستاتيك لان ليسبري ديناميك ça veut dire que العقل ديالنا il est dynamique حنايا on est dynamique le monde est dynamique le changement il existe toujours donc you have to seek positive change ديما حياتك كامله تعيشها وانت كتقلب على داك الشونجمون بوزيتيف و جو بونس هذه شي حاجه زوينه بزاف وشي حاجه اللي كتلاقيك مع ناس هما اللي كيقلبوا على داك الشونجمون بحال مثلا فاش تلاقيت مع زوزي on a eu une connexion directe et سبحان الله c'était très très rapide اول نهار تلاقينا وحسينا بجوج بلا بيانفيونس تاع بعضياتنا وحسينا بجوج بلانرجي بوزيتيف ديال بعضياتنا كتولي كديتيكتي باغ لا سويت الناس اللي بيانفيون
سيتاجير دابا في لو سيركل ديالي كنعرف الناس اللي كيقدروا يدخلوا في واحد لا ليميت والناس اللي خاصهم يبقاو بعاد عليا حيت كنعرف بلي الانرجي ديالهم كتامباكتيني. وي سي دونك il faut faire attention لراسك. عندك واحد لو سيركل اللي امبورطون ليك ما خاصكش دخلوا واحد دخل غير لدارك اون فامي مع تي بارون ولا مع طون ماري ما داروك والو مساكن وانت جايب واحد الانرجي نيجاتيف من برا وتجي وتلقى عليهم وشنو داروا هما. parce que كاينه واحد القضيه سي كو داك لو شونجمون بوزيتيف و لو فيت انك tu essaies de travailler sur toi-même, tu es en pleine évolution et tout, ça n'attire pas que les bonnes personnes. Mais c'est vrai, quand tu envoies de l'énergie positive, tu attires de l'énergie positive. Par contre, tu arrives à attirer même les personnes négatives. plus mature. Tu arrives à les détecter, mais tu les attires quand même, parce que les gens qui ont la positivité ou peu importe ils sont dans le même mindset ou l'ex, qui t'attirent ton énergie, donc il faut savoir les bloquer, donc les gens. Donc voilà, نتمنى نكونوا هضرنا على les points تقريبا كاملين. Bien sûr, c'est un très très long sujet et il varie selon les cas. Bien sûr, الناس مختلفين و les personnalités ديالهم مختلفين والظروف مختلفين. دونك كل واحد ماشي سي با اون ريغل جينيرال حتى شي حاجه ماشي حتى حاجه من هادشي اللي قلنا ما ريغل جينيرال. حنا اون بارل دو نو بروبر اكسبيريونس بعدا داكشي اللي عشنا حنايا sachant qu'il y a des personnes qui ont vécu beaucoup plus de toxicité في حياتهم, sachant qu'il y a des personnes اللي كاينين في situation اللي صعيب عليهم يخرجوا من ديك لا توكسيسيتي في une situation précaire ولا vulnérable financièrement اللي ما يقدروش يخرجوا من ديك لا توكسيسيتي. on les comprend, كنفهموا ان كاينين بزاف ديال الحالات. دونك on aurait bien aimé اننا نطرحوا مازال كثار تاع لي زيكزامبل داكشي, ولكن فريمون ما كناش غنساليو من هذا السوجي. نتمنى فاش نشوفوا شي واحد في هذيك لا توكسيسيتي نحاولوا نخرجوه منها, ولكن بون ليميت ونحافظوا على راسنا باش ما نكونوش بينا اكزاكتومون. باش الا كانت اون بيرسون توكسيك ما يكونوش جوج كتضرب في شحال, ما نكونوش كاملين نوليو توكسيك. اكزاكتومون نحاولوا نعاونوا, يا غيان دو مال انك تبغي تعاون, ولكن ديما ندير واحد لا ليميت شي حاجه اللي واحد فينا كما كنقول سواء غنخرجوا بجوج غيري سواء غنخرجوا بجوج مرض. اكزاكتومون كون tu luttes trop ولا كان كلشي كيلوتي بزاف وكيخرج كلشي مريض, vous pouvez imaginer l'impact اللي غيكون على المجتمع ديالنا وعلى العالم en général. On espère que هاد الحلقه تكون عجباتكم. الا عندكم دي سوجي اقترحوهم علينا ما تنساوش وعطيونا لافي ديالكم على هاد لو سوجي وكيفاش نتوما قدرتوا تخرجوا من ريلاسيون توكسيك. بيتيت شي حوايج اللي حنا ما كناش عارفينهم حيت حنا كنهضروا من ليكسبيريونس بيرسونيل ديالنا. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا, تابوناو في لاشين وخليو لينا لايك الا عجبتكم هاد الحلقه, وشاركوا معنا في لي ميساج وفي لي كومونتير اي سوجي تبغيونا نهضروا فيه. وما تنساوش it happens, ولكن ديما كاين الحل. À la prochaine.